هسه يشيل علينا شو اسمه؟ يشيل علينا خشمه، يريد يطقنا هذا الملازم. زين دورية البارحة هنا واول بارحه هنا، اليوم ليش ما اجت؟ شلون صار الانفجار؟ هاي سيطرة وليد، هاي مالت الشعب، هاي مال ساحة الحمزة، هاي مال شو اسمه؟ شلون طبت السيارة؟ غير مكنك ويطيح 10,000 ويطبب سيارات، احنا نهرب صفر ب 10,000. يوميا هنا طاردين رزقنا عليه، هسه ضابط وراه 300 واحد، احنا ورانا ولا واحد. ولا واحد ورانا، يلا خلي يطلع عنا هسه رئيس الوزراء، الام هاي واحد احترق كله، الله اكبر، حتى ذا ما عنده، حتى عنده ثلاث بنات عنده صغار، يا لي ربي رئيس الوزراء. هنا بال 500 نفر 600 نفر. حاكي مو انا اقول لك والله 9 وواحد ميت، هم بال 600 700 هنا اقل شيء ما 200 150 200. حكومة ما الحكومة مضبوطة، ما تصير هيك. بس حكومة تعبانة عمي، ابيك العباس تعبانة. يفوتونها بفلوس، يغرونهم بفلوس، يعطونهم فلوس ويطببون كل شيء.